خويا، انا نعشق في وحده. اه oui. نعشق في وحده. انا يعشق فيها، تقول لها. خوتي غادي تدخل هذه طلقها لها. طلقها هذه، طلقها لها، طلقها لها، قولها لها. طلقت على شالي خويا. والله. اقسم بالله هذه اللي راهي غايدتني خويا، راك فاهم؟ آه oui. وانا هي ما نبدلهاش، سمحتني. سبحان العشق خوتي، ها العشق. واخويا نبغيها، نكذب عليك؟ في 7 سنين وتزوجت forcé مطرق صاحبي، قال لها تليفون والديها. انا بوها نوكل عليه ربي، من التالي بوها نوكل عليه ربي، سايرك فاهم؟ بصح هي زعما وقفت معايا وقفه، كنت مريض صاحبي، كنت معايا، كنت في البلاد وقفت معايا هنا وقفت معايا. لقيتها اخي مش شحال من الراجل، نكذب عليك خويا؟ ما نجمش نسمح فيها. ليش؟ نقول لها انا نعشق فيك وتوحشتك بزاف وما بقاش قد اللي فات. الله أنا يبارك، ما شاء الله. والله العظيم خويا هذه في بلاد هذا ولا غادي ندير. وقول لي واش راك تخدم دروك الخدمه؟ انا دروك كيما يقول لك ندور نشري ونبيع، راك فاهم؟ كيما يقول لك خطره انا خويا على حبس ال marché. ضريت خويا و30 اورو. 30 اورو. انا دروك pour le moment هنايا راني ندور ونبيع، ما نخش 30 خويا، نشوف مخروجي، راك فاهم؟ 30 اورو راني دروك. نادم الله يوفقه وطلبوا لنا ربي يسهل لنا. البليدار يقولون بليدار وتمنوا عيشتنا، احنا vrai عايشين غاية الحمد احنا لله. عايشين غاية خويا الحمد، انا هنا عايش ومعايش والدي الحمد لله، نلبس غاية خويا. خطرات كما يقول لك كل بدله وعندها تانيشه تاعها، راك فاهم؟ عندها تجارة تاعها. أي ان شاء الله.